صباح الخير، صباح النور. كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ غيبانوا لكم اختي عيني منفوخين بقلة النعاس، مبقيتش كنعس مرتاحة هاد الايام، ما عرفتش علاش. واخا نعس بكري وما نفيقش بكري، واخا هكاك بحال كتكوني ناعسه وانت فايقه، بحال هكا كيطرى ليا. المهم ما علينا، لقيتوني غسلت وجهي، جيت ندير معكم البنات روتين صباحي. غادي من بعد ما كنغسل وجهي البنات كندير عليه، كندوز عليه ب شوية، مبقى لياش هذاك القطن المدور، بقى ليا غير هذا بحال هكا. غادي ندير ليه هاد ال toner هذا، صراحة عجبني، كان في الثلاجة بارد، كنخليه انا في الثلاجة باش نيت يسد لك المسام. كل صباح دوزي على وجهك هكا كيسدوا المسام، خصوصا انا من الناس اللي عندهم مسام شوية. المهم هاد المنطقة عندي فيها المسام واسعين واحد شوية. صافي غندوز، واخا تنغسل وجهي البنات وما كنديرش الميك اب حاليا هاد الايام هادي كاملة، راه عرفتوا راه شي 15 يوم ما درت حتى شي قطرة ديال الميك اب على وجهي، خصوصا fond de teint، BB crème وداك الشيء ما كنديروش نهائيا. واخا هكاك الغبرة غير كنغسل، واخا كنغسل وجهي بغسول ديال الوجه كندوز عليه بهاد ال toner هذا كيتوسخ ليا القطن غير من الغبرة. الغبرة حتى هي كتخرج على الوجه بزاف. صافي غادي ندوز على وجهي كامل مع بارد على الصباح، كيعاون الصراحة في المسامات. صافي دابا غادي ندير كريم النهاري ديالي وغادي ندوز للكوزينتي يا اختي. كلشي على الكوزينة، كلشي على الكوزينة. البارح درت بالبوله ديال الشعير بالليل، بغيت نتعشى بيها تشهيتها، البوله الشعير بالحليب. صافي وشاط ليا، هي اللي غنسخن نفطر بها اليوم انا وبنتي، سخنوها نفطروا بها. بقات لي الصراحة الماكلة ديال البارح كاملة. البارح تشهيت، لا انا لا راجلي تشهينا زعلوك بحال هكا، ايوا درت زعلوك، درت الروز، داكشي كامل بقى مع. صافي شربنا الشوربة ديال البلبوله ما قديناش ناكلو. ايوا اليوم كاع ما عندي لا طياب لا والو، مهانيه بالنسبة للغدا. العشاء ضروري غنطيب داكشي اللي بقى البارح في الليل غنتغداو به اليوم. صافي كنحس بوجهي صافي اختي. دابا اصلا كنت مرطبه فمي، غنعاود نرطبو مع هاد الجو هذا ديال الخريف، البشرة كتمشي فيها والفم حتى هو كيتمشك كيولي حالته. شوفوا نقرب لكم، انا راه فيا شي حبوب هنايا، ها نتوما الخريف بشرتي كتولي حالتها. عاد الخريف اختي الشهر ديالي عيد ميلادي من هنا واحد السيمانة، من هنا واحد السيمانة اختي غادي يكون عيد ميلادي. المهم ما نطولش عليكم في الهضرة، ندوز اختي نوجدوا الفطور ديالي انا وبنتي ونجمعوا بينتنا باش نطلعوا شوية، نحيدوا الطاقة السلبية. يلا اختي. المهم البنات هنايا دخلت الكوزينة باش نبدا نجمع فيها، بديت بها هي الاولى من بعد بيت النعاس، كنبدا ببيت النعاس هو الاول عاد كندوز للكوزينه. المهم هنا فاش دخلت الكوزينة درت المعينات هما الاولى في la machine. صافي وبديت كنجمع فيها، قلت هذا الفيديو غادي نخليه لكم بالصوت باش يجيكم بحال شي thérapie. عرفتوا انا راه ولا بالنسبة ليا التخمال والتنظيف ولا كيجيني بحال شي جلسه ديال ال thérapie وحق الله العظيم. فقلت غنخلي لكم بالصوت، ولا عجبكم بحال هكا مرة مرة نبقى نخلي لكم فيديو هكا بالصوت قولوها ليا. ايوا صافي اختي، هنايا دزت للصالون حتى هو نجمع فيه، ما كيصبحش ليا مرون بزاف، حيت انا البنات من النوع اللي كيخمل بالليل، ضروري ما نقدرش نعس بلا ما نخمل بالليل. هادشي راه غير اللي كديروا ليا اسير في الصباح، غير منين كتفيق الوقيته اللي كنبدا انا نجمع فيها كدير ليا هاد الحالة هادي. دابا غادي نجمع الصالون، وفاش غيجي الليل وغنعاودو قبل ما نعسو، فاش نعسها هي غندوز عاوتاني نجمعو، عاد غنعس انا. المهم كنتقاتلوا انا وياها، كتقول لي غنحط المونيكات ديالي نعسهم هنايا في هاد البلاصة اللي خملتي، كنقول لها لا عسيهم بنتي ليا في ديك البلاصة اللي ما مخملاش، لا تخملي لهم بلاصة عاد غنحط المونيكات ديالي. عرفتوا راه انا وياها زعما ولات البنات بحال شي صاحبتي صراحة. الله يرزقكم يا ربي الذرية الصالحة حتى نتوما، واللي كتمنى شي حاجة الله يرزقها يا ربي. والله العظيم الا ولات كتونسني بزاف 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 بزاف. كون ما كانتش هي يعلم الله فين غادي نكون انايا دابا، وحق الله كون راني ماشي غير مريضه، كون راني اش غنقول لكم، لا اله الا الله وصافي. هنايا قلت لها شوفي هذوك الالعاب كاملين نجمعهم، هذوك راه ماشي العاب، هذوك صراحة راهم اش كيقولوا له دوك القالب ديال الحلوة، وقال لك والو غتلعب بيهم. قلت لها يلاه جمعيهم كاملين في هذا ديالك، في الشنطة ديالك، حيت انا غادي ندوز l'aspirateur وصافي. كندير لها des activités بحال هكا، فاش كنجي بنات نخوي الماكينة كنحلها ليها وكنقول لها بداي نتيا تمدي لي، هي كتمد لي وانا كنستف، كنعطي ديك اللعيبة ديال اليد الباي باي ولا شنو كيقولوا لها ديال الزربيه، وكنقول لها يلاه خملي الزربيه. المهم مرة مرة كندير لها des activités ديال شغال الدار بحال هكا باش حتى هي هكا تلاها. ايوا صافي في الاخر قالت لي يلاه لبسي لي الشكاره. والبنات البلاصة اللي نمشي نخمل فيها كتجي تدحس معايا، نكون كنخمل في ال fauteuil تجي تدحس معايا في ال fauteuil، نجي نمسح التلفازه تجي تدحس معايا في التلفازه، نكون كندوز l'aspirateur في الارض تجي تدحس معايا في الارض. المهم ضروري تدحس معايا. شوفوا كنوريكم، واخا مسحت ما خرجت لي لا غبرة لا والو، لان كما قلت لكم كنت يلاه جامعه بالليل، واخا هكاك جوج المرات ثلاثة في النهار ضروري كيخصني ندوز المسيح، خصوصا على الطبلة التلفازه، حيت هي اللي كنبقاو نشوفوا فيها بزاف، خصها تكون نقية باش حتى تكون مريحه حتى للعين وحنا كنتفرجوا. صافي وطبله الماكلة بطبيعة الحال. ايوا صافي اختي، وهذا ما كان. يلا هانتوما مع الفيديو. 2, 2. البنات دزت كنسخن الاسيل الغدا ديالها، الصباح ما بغاش تفطر ليا بالبلبوله. ايوا صافي سلقت ليها غير البيض وشي لعيبات هكا فطرتها بيهم، وما كلاش صراحة بزاف. دابا دزت باش نسخن الغدا حتى هو بقى ليا من البارح. صراحة ما بقيناش كناكلو بزاف، واخا هنا راه عندي بنات غير جوج دنجالات وجوج مطيشات بيهم درت زعلوك، واخا هكاك شوفوا بقى كامل تقريبا، كلينا غير شوية شوية انا وراجلي. وهنايا الروز عاوتاني حتى هو بقى منه بزاف، فما يمكنش هادشي نلوحو، حرام اختي، نسخنو نتغداو به. عزيز دارت هاد البلبوله ما شربتهاش الصباح، انا شربت ديالي فطرت بها، وهي ديالها بقات ليها هنايا حتى نسخنها لها ونعطيها لها ان شاء الله. ايوا صافي هذا ما كان اختي. علاش خمشتي وجهك؟ علاش خمشتي وجهك؟ انا حطيت اختي الاسيل ماك ماك اكله، حطيت الاسيل تاكل، درت ليها الروز مع كيعجبها بحال هكا نخلطهم ليها هكا. اختي التواركه راه تركيه، هي اش غادي نديرو ليها؟ تركيه بحالها بحال البا، كيدوزوا الروز مع كلشي اللي درتي لهم كيدوزوا الروز. انا جبت ليا طريفه الخبز باش ناكل معاها شوية ديال الزعلوك. صافي صراحة عرقت البارح، كليت واحد الزلافه قداش ديال البلبوله، ما فيهاش الجوع بزاف، ولكن تشهيت ندوق زعلوك دابا معاها منين سخنت وعطا ديك الرويحه بحال هكاك، يا سلام يا سلام. صافي هذا ما كان. دابا غادي نوكلها عاد نكمل الروينه ديالي اختي. انا عرفتوا شنو باغا ندير غير قهيوه ونجلس. وليت هاد الايام راه يمكن قلتها لكم في الفيديو اللي فات، وليت عاطيه صحتي كاملة للتخمال، خصوصا راكم عارفين ملي كتكوني قريبه تمشي للمغرب، بغيت نخلي ليه الدار نقية، وهذا ما ندخلش في هذا الموضوع دابا حتى ندير قهيوه ونجلس نهضر معاكم. صافي هذا ما كان. هاكي شوفوا شنو كدير ليا فاش كتكون ما بغاش تاكل، كتعمر فمها بالخبز، تبقى تمضغ فيه حتى الغدا باش ما تاكلش. ودابا اختي صاوبت ليا واحد القهيوه من بعد ما ساليت الجميع ديال الدار كامل. داري كتلمع اختي. شوفوا اسيل خبشات وجهها. علاش بنتي خبشتي وجهك؟ انا عاد غنوض ندوش ليها ونبدل ليها، كتوسخ حالتها بزاف. اجي لهنا، اجي اجي نيبو. Kırmızı. ها kırmızı. Kırmızı school. Kırmızı school، كتقول ليها school. هذه راه ماشي school. Kırmızı school. Kırmızı school ماشي school هذه. School anne. Thank you. عندي التليفون في يدي. اسيل دوري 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 دوري. لاباس؟ لا. لاباس. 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 كلشي بخير. صباح لاباس. I love you. Thank you. Seni seviyorum. شوفوا خبشات وجهها الباسله. انتم اختي داري كتشعل نقيه، كلشي نقي، الارض نقيه، كلشي هو هذاك. صافي دابا غادي نشرب ليا قهوة ديالي ونهضر معاكم، وداك الساعة نوض نقلب ليا على شي شغل نقضيه. المهم غزال ديالي، قلت ما حدي غادي نشرب قهوة ديالي. خرج اسي حتى هي تلعب شي شوية على برا، فقلت قبل ما نخرج ما حدي كنشرب قهوة ديالي نهضر معاكم، نوضح شي امور، حيتاش vraiment في الفيديو اللي فات جاوني شي تعليقات. كاينين تعليقات اللي زوينين، بنات كينصحوني من كل قلبهم بحال اختهم الصغيره. البنات بطبيعة الحال عندهم تجارب عليا، كاينين بنات اللي كيفاش نقول لكم، كاينين ناس خايبين، vraiment كاينين ناس خايبين بزاف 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 بزاف. ما عرفتش انا ملي كتجيبوا داك الخيوبيه وداك القصوحيه ديال القلب وداك السم وداك الشيء ملي كتجيبوه ما عرفتش. وحق الله الا ما كنعيا ما نحاول نكون مسمومة حتى انا ونكون خايبة ونكون قاصحة وما نبغيش الخير لواحد اخر، ما كنقدرش. كنقول سبحان الله العظيم، زعما شي ناس من الفطرة، في الفطرة ديالهم كاين داك السم وداك الحقد. تخيلوا وحده شنو قالت لي، يا ربي اقسم بالله البنات كتبت لي يا ربي تهبطي للمغرب وفاش ترجعي تلقاي دارك عامرة بلالاتك. تخيلوا معايا شوفوا انا ولا كيهمني، نقدر نقول لكم وليت شي شوية انانية، ولا كيهمني راسي، لان كنشوف راسي انا الا ما كنتش انا مزيانه، الا كنت انا ما صحيحاش، يعني انا مريضه، انا ماشي هي هذيك، عائلتي كاملة تكون مريضه، بنتي ما غاديش نقابلها مزيان، راجلي ما غاديش نقابلو مزيان، ما غاديش نعطيه هذاك الشيء اللي هو خاصو، هو محتاجه، ما غاديش نقدر انا نقدمو ليه، ما غاديش نقدر نكون زوجه صالحه وانا براسي مريضه. انا راه وصلت حتى للطبيب نفسي بقوة الضغط. دابا انا ما كنقدرش نوضح لكم ونفسر لكم الحالة النفسية ولا داكشي بصح اللي عندي لداخل، انا غير كنهضر غير هكا عامة وصافي. نتوما دابا شنو حسب لكم في الفيديو اللي فات؟ زعما غير هاد الكوارث الطبيعية، من غير الكوارث الطبيعية هادشي اللي ولينا كنعيشو، الحروب وهادشي كامل اللي كنشوفو، راه ماشي بوحدو، راه عندي مشاكل شخصية، شي حوايج شخصية طراو ليا بعيدة كل البعد على راجلي، يعني ما عندوش هو علاقة بها. وهاد المشاكل اللي طراو ليا راه عارفينهم بنات في الانستغرام اللي دخلوا عندي فاش حطيت الفيديو قالوا لي نزهه من الاحسن تجلسي في دارك، ما تخليش راجلك بوحدو وهذا بلا ما تهبطي. وجلست كنفسر ليهم شنو الاسباب اللي خلاوني نوصل لهاد المرحلة ديال انني ما بقيتش باغا نبقى هنايا. وقالوا لي نزهه برافو عليك، صبرتي بزاف. قالوا لي نزهه مادام انت كتحسي براسك باللي لا هبطتي للمغرب تولي بخير هبطي. تخيلوا داخلين باش يقنعوني باش انني نجلس ما نهبطش للمغرب بلا راجلي في هاد الوقيته. وفاش عرفوا الاسباب ديالي والحالة اللي دزت منها وداك الشيء كامل، انا ما بغيتش نهضر في اليوتيوب باش ما بغيتش نهضر هكا في فيديو قدام الناس كاملين، كل واحد وتفكيره، فهمتوا؟ فالناس اللي انا عارفاهم بصح كيبغيو ليا الخير، جلست كنعاود لهم في الانستغرام قالوا لي نزهه برافو عليك، صبرتي بزاف، vraiment صبرتي بزاف، الا كنتي كتحسي بلي vraiment المغرب غادي يفيدك هبطي للمغرب، فهمتوا؟ وانا ما غاديش نبعد على راجلي بزاف، ما غاديش نبعد على راجلي بزاف، يعني غادي نهبط نحس براسي وليت بخير واحد 15 يوم 20 يوم شهر كاع ال maximum، غادي نرجع بحالي عادي. هذاك الراجل بلا كي هذاك الراجل لقيتيه ظريف وتستغليه وفوق ما بغيتي تهبطي، راه هو ماشي كيرضع صبعو البنات، راه ماشي bébé، راه راجلي راه دابا تبارك الله راه في عمره 35 عام، قريب يكملها، غيكملها في شهر 3 غيكمل 35 عام. راه ماشي انا بنت مازال عاد برهوشه، خليناها بنت مازال في العشرينات، مازال صغيرة عليه، يعني راه 9 سنين ديال الفرق تقريبا اللي بيناتنا. غنجي انا غنسيرو كيف ما بغيت، راه مستحيل، راه مستحيل. راه راجلي راه بعقلو، راه ماشي راه انا وياه ماشي قد في l'âge، راه كبير عليا ب9 سنين تقريبا، ب10 سنين تقريبا، اكثر من 9 سنين. خصكم تعرفوا راه ما يمكنش انا نسيرو، راه هو ماشي دري صغير باش انا غادي نسيرو. هو مادام كيشوفني انا فاش كنهبط للمغرب كنرجع بطاقة جديدة وكيعجبو الحال، كنولي مهليه فيه وداكشي اللي بغاة كنوجدو ليه، المهم اي حاجة بغاها كيلقاها كتحضر ليه، وكيشوفني انا ضاحكة وناشطه كيعجبو الحال، كيقول لك صافي. واخا هو ما باغيني، ما كانش باغيني نهبط صراحه، ولكن ملي كيشوف باللي vraiment غادي ينفعني المغرب كيقول لي سيري عادي، عادي جدا. يعني ما فهمتش بزاف ديال الناس كيكبروا الامور بزاف. انا كنشوف ناس كيهبطوا 3 4 المرات، بنات كيهبطوا 3 4 5 المرات في العام، كنشوفهم المغرب، كنعرفهم، كنشوفهم عادي جدا. ما عرفتش علاش كبرتوا الموضوع بزاف بزاف. راه كومونتيرات راه ما يمكنش، راه ما يمكنش، كل وحده كيفاش حلاتها. انت الا كنتي ما مرتاحاش مع داك الراجل طلبي الطلاق وخلي الراجل يعيش حياته. واش نتوما ça va ولا ما فهمتش؟ اويلي انا ما واش انا قلت لكم دابا انايا راه المشاكل، قلت لكم المشاكل ماشي مع راجلي، المشكلة مني انا. المشاكل راه انا وليت كنخلقهم، حيت ما بقيتش كنلقى شي حاجة نفرغ فيها العصب ديالي ونفرغ فيها الطاقة السلبية ديالي، وليت كنفرغها في راجلي وفي داري. فهاد الشيء انا خفتو لا يزيد ياثر ليا على العلاقة ديالي وتخسر. قلت اللهم نهبط للمغرب نرتاح شي شوية ونرجع بطاقة جديده. هذا هو الموضوع وما فيه. صافي اختي، ايوا هذا ما كان. نتمنى انني نكون وضحت لكم وفسرت لكم شحال من حاجة. احسن مرحلة عندي في النهار كامل هي ملي كندير القهوة ديالي، كتكون الدار نقية، كلشي هو هذاك، وكنجلس كنتكونسونطرا مع راسي والله العظيم. voilà الناس دابا بالنسبة للناس اللي كيقولوا لي نزهه لا ما تهبطيش، راه غنهبط البنات، البيت تشرا. لا الناس اللي قال لك كتكذبي وكديري قصص، غدوز واحد الفترة وتقولي لينا باللي صافي انا ما بقيتش هابطة ولا راجلي ما خلانيش. شوفوا انا ما فيهاش دوك الفعايل ديال الكذوب باش نخترع شي حاجة من عقلي باش انا نطلع les vues ولا شي حاجة، راه ما كايناش هاد الهضرة. انا راه هابطة للمغرب، راه فاش كنقول لكم انا هابطة للمغرب راه كنكون خديت القرار، قطعت ال billet، كلشي ناضي كناضي. يعني ما عنديش انا داك الزيكزاك، هابطة للمغرب هي هابطة للمغرب، واخا نعرف نهبط غير سيمانه ونرجع صافي. راه ما غاديش الناس اللي كيحسبوا راه غنهبط نجلس بحال المرة اللي فاتت 3 شهور 4 شهور نخلي راجلي بوحدو، راه لا، راه غنجلس واحد الفترة قصيرة نرتاح فيها ونرجع عادي جدا. يعني هبطه المغرب راه كاينه، بلا ما يحسب لكم زعما راه كنكذب عليكم ولا شي حاجة. ال passeport ديال اسيل ها هو خرج، هذا ال passeport جديد اللي يلاه دفعنا ليها اختي صافي. ها هو شوفوا السوله عسوله، هذه راه تصويره جديدة، هذه ال passeport القديم عندها كانت باقا صغيرة، هذه راه يلاه تصوراتها. كنت صورت لكم شي مقاطع نسيت ما حطيتهمش لكم فاش كنا كندفعوا ال passeport والله العظيم. ايوا ماشي مشكل، هذا ما كان البنات. يلا اختي يلا اختي يلا اختي، الفيديوهات الجاية نديرو تحضيرات ديال الهبطه للمغرب. يلا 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 يلا، راه شريت شي حاجة حتى نسالي داكشي اللي غندي، شي حاجة قليله حيت كما قلت لكم ما عواش ندير bagage، تنسالي داك شي حاجة بسيطة غناخذها وندير لكم فيديو المشتريات وداكشي. ايوا هذا ما كان اختي، يلا تهلاو في راسكم، نتلاقاو ان شاء الله الفيديو الجاي، كنحماق عليكم.